السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جاي النهاردة أقول لك إن البني آدم من غير صحة ومن غير فضل ربنا عليه ما يسويش ولا ينفع لأي حاجة. الواحد مننا لو جاله شوية برد بيكره حياته، وزي ما أنتم شايفين كده الحمد لله يعني كيس دهني حجمه لا يذكر اتكون بسبب عفرة من الهواء أو حساسية معينة أيا كان بقى، أو شيء تافه زي ده قادر إنه يعكنن عليك يومك ويشل حركتك وقادر يمنعك تمارس أبسط نشاطاتك اليومية. فالقصد من الكلام إنك تحمد ربنا على الصحة اللي أنت فيها، والاهم من ده كله انك تقدرها وتحافظ عليها. ولو لا قدر الله تعبت في يوم من الايام اعتبر ان دي نعمه ربنا بعتها لك عشان تكفر بيها سيئاتك. ما انت لازم تعرف انك لو صبرت على مرضك وتعبك دول ربنا سبحانه وتعالى بيكفر بيهم سيئاتك. عن عائشه رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مصيبه تصيب المسلم الا كفر الله عز وجل عنه حتى الشوكه يشركها. شفت لدرجه ايه؟ ما قالكش دور حمى او سرطان مثلا او اي مرض خبيث، ده لو سلايه دخلت في ايدك دي فيها تكفير لذنوبك. فاحمد ربنا وقت ما انت تعبان اكتر من وقت ما انت سليم، واللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. السلام عليكم.